طيب يا فضيلة الشيخ، دعني أسألك كيف سافر الشيخ سيد عبد القادر الجيلاني وكيف كانت رحلته إلى بغداد المعلى؟ بسم الله الرحمن الرحيم. كما ذكر صديقي أن الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله تعالى كان في جيلان، أيام طفولته هو قضى في كسوة الجيلان. في هذه أيام ويفكر في طلب العلم ويريد أن يخرج من جيلان لكي يحصل العلم، فكما ذكر هو أتى إلى والدته وتكلم معها حتى قرر أن يترك بلده، أن يترك أهله وبيته وجيرانه ويسافر لطلب العلم إلى بغداد. وأمه أيضا كما قلت كانت من الصالحات، تركت وودعت ابنها. هي تعرف كما قال: إني لا أرى هذا الوجه إلى يوم القيامة. يقال فهي تعلم علم اليقين أنه فراق الأبد، لكن لمشيئة الله تعالى كان يريد الله تعالى أن يذهب شيخ عبد القادر الجيلاني إلى بغداد، وإرادة الله تعالى لا راد لمشيئته. فسافر الشيخ وجهزت له أمه للسفر، والشيخ عبد القادر الجيلاني خرج. وعند الخروج ماذا قالت أمه؟ أوصته بالصدق، قال: يا بني إياك أن تكذب، فإن المؤمن لا يكذب. يا بني كن صادقا أبدا كما ربيتك، فهذا هو أملي فيك. يجب علينا أن نقف هنا. في عصرنا الحاضر الأمهات لا يرسلن أولادهن لطلب العلم، لا نقول للسنوات أو للأبد، لا يرسلن إلى بعد الأشهر أو بعد الأيام، حتى نقول في هذا الزمن لا يرسلن إلى لبعض الساعات لاجتماعات الدينية أو لقوافل المدنية، لا يرسلن. هي أرسلت ابنها إلى الأبد، قالت: لا أراه هذا الوجه إلى يوم القيامة. مع ذلك أرسلت وما أوصته أن تتصل بها أو ترسل أخباره، بل قالت: أوصيك على الصدق أن لا تكذب. فهذه نصيحة الأم الذي أخذ الشيخ وعاهد على الصدق وسافر من البلد. فعلى الأمهات في عصرنا هذا أن يوصين أولادهن أن يكونون دائما على الصدق، يكونون صادقا بالله ومع الناس. فخرج الشيخ فيقول: سرت مع قافلة صغيرة بطلب العلم إلى بغداد، فلما تجاوزنا همذان خرج علينا 60 فارسا فأخذوا القافلة وأخذوا كل الناس، ولم يتعرض لي أحد، لأني كنت صغيرا شابا ليس له كان مال. عمره ليس له مال. نعم، كان عمره أقل من 20 سنة وأحواله مثل الفقراء. فاجتاز كل واحد فخرج ولم يتعرض لي أحد، فاجتاز بي أحد وقال: يا فقير ما معك؟ هكذا قال: يا فقير ما معك؟ فقلت: 40 دينارا. فقال: وأين هي؟ فقلت: مخاطة في دلقي تحت إبطي. فظن أني أستهزئ بي فتركني وانصرف. ومر بي آخر فقال مثل ما قال الأول، وأجبته كجواب الأول، فتركني. وتوافيا عند مقدمهم وأخبراه بما سمعاه مني، فقال: علي به. فأوتي بي إليه وإذا هم
يعني السراقون يقسمون أموال القافلة، فقال ما معك؟ قلت 40 دينارا. قال وأين هي؟ قلت مخاطة في دلقي تحت إبطي. فأمر بدلقي ففتك، فوجد فيه 40 دينارا. فقال لي ما حملك على هذا الاعتراف؟ سبحان يعني الله. ممكن سبحان الله. أن الشيخ يكذب ولا يخبرهم، هم لا يفتشون لأنهم لا يظنون أن معه شيء، لكن هو صدق. يمكن أنه هو يخفي. نعم يخفي ولا يذكر له شيء. إنهم سألوا قال ما عندي شيء، فلا يتركونه، لا يفتشون. ولكن هو عاهد مع الأم على الصدق وما كذب، فقال معي 40 دينار. فسأل ما حملك على هذا الاعتراف؟ قلت إن أمي عاهدتني على الصدق وأنا لا أخون عهدها. وعندما سمع هذه المقالة فبكى. هذا الذي مضى عمره في معصية الله تعالى بكى بكلام الشيخ وقال أنت لم تخن عهد أمك، وإني إلى اليوم كذا وكذا سنة أخون عهد ربي. فتاب على يديه. يقول الشيخ عبد القادر الجيلاني رحمه الله فتاب هو الذي مضى عمره في معصية الله تعالى، تاب على يدي. فقال له أصحابه رفقاؤه الذين كانوا يعينونه في المعصية قالوا أنت مقدمنا في قطع الطريق، وأنت الآن مقدمنا في التوبة. سبحان الله. فتابوا كلهم على يدي سبحان الله. وردوا على القافلة ما أخذوا منهم، فهم أول من تاب على يديه. سبحان الله.